علاش يعيطوا له سحر الكواكب والنجوم؟ لأن هذا السحر يعلق في الكواكب والنجوم. مثلا يخدموا به بزاف في مرض سحر الجنون واختلال العقول. مثلا الإنسان هذاك يبعث خبيث من عنده يعلق في السماء، يدير هذوك الطلاسم نتاعو ويخدم له مع كوكب خاص. هذاك الكوكب كي يزغد من بلاصتو الإنسان هذاك يروح عقله. ولا هذاك الكوكب راهو يتمشى ما يرجعش لبلاصتو لا 5 سنين 6 سنين، كي يرجع لبلاصتو الانسان هذاك يصطالي يرجع لعقله. هذاك الانسان المجنون كي يعاود يتحرك يزيد الانسان هذاك يروح. على بالي يقولوا سحر الكواكب والنجوم. سحر الكواكب والنجوم فيه حتى سحر التمريض، سحر التفريق. علاه فيه شفره جد معقده واخطرهم ونطولوا حتى في العلاج تاعو، وهو اخطر من سحر المقابر ب1000 مره. العلاج تاعو كيفاش يكون؟ اكيد بالرقيه الشرعيه والعلاجات اللازمه والاذكار والتحصينات، ويعطيك الراقي يعطيك الطريق اللي تمشى فيه وكيف يعني الراقي وحده ما يدير والو، والعلاجات وحدها ما تدير والو، والمريض وحده ما يدير والو، لازم يتحدوا. إن زينا السماء بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. هنايا رجوما للشياطين التي تستوحي وحفظا من كل شيطان مارد. هذه سورة الصفات. سورة الصفات. هنايا اللي يسترقوا السمع. اللي يسترق السمع بصح ماشي اللي يسحر. يترجموا. فهمني؟ والسحر تطور بشكل رهيب جدا.